will run, I will. بونجور لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومع الكونفينمون تكونوا كدوزوا اوقات زوينه مع لا فامي ولي بروش. اليوم جيت بشيوه زوينه كتجي بنينه، تقدروا تجربوها في الدار بحال كتجي بحال ان بلا ديال لي غران ريستورون اللي هي ستيك دو بوف، ستيك ديال اللحم بلا صوص بلانش و وريزوتو الرز. دونك كنحتاجو لي فيلي ديال اللحم البقري، كنضربهم بحال هكذا بالدلاك ولا باي حاجه باش كيرطابوا وكيرقاقوا. انا كيعجبوني يكونوا رقيقين، لا بلوبار كيخليوهم غلاض مي انا كيعجبوني رقاقين. دونك كندير لهم شويه ديال المليحه، شويه ديال البزار، كناسيزونيهم باش يشربوا هاد القامه ويجيو بنان. تقدروا ديروا صوص صوجا، انا ما كانتش عندي وبغيت نخليهم بلوغو ناتوريل، درت غير المليحه والبزار وغنزيد عليهم زيت ديال السيزام ديال الزنجلان اللي مصايباها انا في الدار، غير باش نشوف كي غادي تجي معاها وفريمون جات زوينه. دونك غادي ندير مليحه وبزار من جويه بجوج ونحاول ندخل داك العطريه مزيان في اللحم، وغادي نخليهم بيان سور يرتاحوا القليله واحد ساعتين. دونك على ما توجدوا لي زاكومبانيمون ولا داكشي باش غادي ترافقوا اللحم ديالكم. دونك كما كتشوفوا زدت معلقه ديال زيت الزنجلان اللي صايبتها في الدار، صايبتها خديت الزنجلان حمرته طحنته زدت عليه الزيت البلديه وخليته مرقد مده طويله، راه كما كتشوفوا في المعلقه داك الزنجلان مطحن. دونك دابا غادي نصايب لا صوص بلانش اللي غادي نرافق بها هاد لي ستيك ديال اللحم. غادي ندير خديت 4 ديال البصلات صغار غنشلضهم رقاقين، غادي ندير هاد البصلات تشحر باش نصايب بها لا صوص بلانش او شامبينيون اللي ديما كترافق كو سوا لي ستيك دو بوف ولا لي زيمانسي دو بوف. تقدروا ديروها مع لي زيمانسي دو بولي حتى هما كتجي بنينه ورائعه جدا. ان شاء الله دابا نبارطاجي معكم اون ريسيت ديال لي زيمانسي دو بولي حتى هما. دونك كنشلضو مزيان هاد البصيلات، انا كتعجبني هاد البصله البيضاء، كتبقى دغيا كتذوب وما كتجيش مجهده بزاف، كتجي رائعه في لي صوص سورتو هاد لا صوص بلانش. كما قلت لكم الا كيعجبكم ديك لا كولور هكداك مارون تقدروا تزيدوا صوص صوجا، ملي كتزيدوها في اللحم تقدروا تزيدوها حتى مع لا صوص بلانش، كتجي كريمو شامبينيون. دونك كتجي بلا كولور ديال شامبينيون فري ولا كتجي بداك لا كولور ديال غدا المارون. دونك نتوما واختيار ديالكم. الو غنكمل التشلاط ديال هاد البصيلات وغادي نديرهم في مقله يتشحر على نار مهيله حتى طيب تتنزل مزيان وتكاراميليزا و بلوتو تلبات تولي صفرة. غادي نزيد عليها بيان سور ابري شامبينيون باش يطيب حتى هو. دونك غادي نشحرها في شويه ديال الزبده. هنايا زدت شامبينيون غنخليه حتى يطيب مزيان، ما كانش عندي شامبينيون فري درت غير كونسيرف، ولكن من الاحسن ديروا شامبينيون فري. كنخليوه يطيب مزيان باش ما كيبقاش قاصح كيجي رطب في الماكله. انا ما كيعجبنيش هكذاك يبقى قاصح. دونك كنحركوه مزيان ونغطيوه حتى يطيب. en même temps سلقت الرز باش نصايب به الريزوتو اكومباني به، و aussi غادي ناكومباني بلا بوري دو بوم دو تير ديال البطاطا.
دونك كيما كتشوفوا سلقت البطاطا، زدت عليها فرomاج مثلثات، شويه د الزبده، شويه ديال المعدنوس مقرد، مليحه والبزار ولا كريم فريش. دونك غادي نصايب لا بوري بالطريقه العاديه اللي كنعرفوها. غادي نمعك هذيك البطاطا مزيان مع القوام الاخر كامل. دونك درت الزبيده، كتطلق داك لو غو زوين ديال الزبده وكترطبها. دونك فوالا كما كتشوفوا الطريقه التقليديه ديال لا بوري دو بوم دو تير. هنايا خليت واحد شويه ديال البطاطا اللي ما سلقتهاش بزاف في الاول. ملي كنت كنسلقها حيدتها غير شي 3 مينوت ولا 5 مينوت، حيدتها باش نطيبها في الفران. غنصايب بها بوتيتوس. غادي نزيد عليها شويه ديال المليحه، شويه ديال التحميره، ثومه محكوكه، شويه ديال البزار، وغادي نزيد زيت البلديه، زيت الزيتون، شويه ديال سكينجبير. غادي ندخلها نطيبها في الفران مع لي ستيك. تاع لي ستيك جو بريفير نطيبهم في الفران كو نقليهم. دونك لا زيت البلديه، زيت الزيتون، وغادي فوالا غادي نخلطها مزيان مع هاد العطريه هادي اللي درت وديك التويمه كتعطي واحد لو غو زوين. تقدروا تستعملوا الثومه بودر، تزيدوا البصله بودر، تزيدوا اي عطريه كتعجبكم. غنستفوها فوق بابي سولفوريزي وندخل بابي كويسون وندخلوها الفران باش طيب. زدت عليها انا شويه ديال الزعتر محكوك. دونك فوالا غادي نحط لي ستيك ديالي اللي مرقدين، يعني رقدتهم هاد المده كامله على ما وجدت هاد المرافقات كاملين. غنديرهم غادي نحط لي ستيك في لاطا معاهم. زدت على هاد لي ستيك اليازير حتى هو كيجي غزال مع اللحم، كيطلق فيه واحد لو غو زوين، كيجي اروماتيزي بالغومارين. بزاف ديال الناس ما يعرفوا شنو هو الازير، هو اكليل الجبل باللغه العربيه و لو رومارين en français. غادي نزيد اوسي زويته بلديه، زيت الزيتون، اي غادي ندخلها الفران. بوغ الفران شعلت عليهم 220 دوغري الفوق والتحت، شالور طورنونط. خدمت فرفاره فونتيلاتور. فوالا بوغ ديك البصيله و شامبينيون. ملي طاب شامبينيون مزيان زدت عليهم لا كريم فريش، يعني كنوجد هاد لا كريم، هاد لا كريم فوالا كريم شامبينيون و صوص بلانش. كنوجدها شويه كثيره حيت غادي نزيد منها، ناخذ منها نخلطو مع الروز، وغادي ناكومبانيها مع اللحم و فوالا مع داك لي ستيك. كنخلطوها مزيان وكنخليوها تغلي شي شويه على نار هادئه نورمال. ملي كتطلع فيها الغليه صافي كنطفيو عليها البوطون و على ديرنيير مينوت ملي كنبغيو نسيرفيو كنسخنوها ون ندغيسيو بها لو بلا ديالنا. دونك كتجي عاقده فوالا من قلب الحدث. لي ستيك ديالنا ايزون لير فريمون كيبانو لذاذ و لا تيكستور ديالهم جايه زوينه. هانتوما كتشوفوا غادي نقلبهم باش تشوفوا حتى الوجه الاخر.
جاي مانيفيك. دونك تقدروا تقليوهم في فوق البوطه في شويه ديال الزيت، وملي تساليو تعاودوا ديروهم في واحد شويه ديال الزبده. تقدروا تعاودوا دوزوهم في لا كريم في داك لا صوص بلانش، وسينو كديروهم بحال هكا في الفران. هانتوما كتشوفوا قطعت واحد الطريف كيتقطع بسهوله. هذاك الروز زدت عليه شويه ديال لا صوص بلانش، داك لا كريم اللي طيبت مع شامبينيون والبصيله. غادي دونك دابا غادي نبدا بالدريساج ديال لو بلا. ما عنديش لي زامبورط بياس مازال ما خديتهمش، دونك غادي نستعمل غير هاد الطويجين. هاد الطويجين ان شاء الله دابا نبارطاجي معكم لا روسيت ديال باستيشو كيجي مانيفيك في هاد الطويجنات. دونك غادي ندير فيه الريزوتو. تقدروا ديروا اي مول بغيتو، اي فورم عجباتكم، دونك تفننوا في في الدريساج ديال لو بلا ديالكم. فوالا كتقلبوه بحال هكذا، ماشي مشكل الا ما جاش فريمون بارفي. دونك تقدروا تغطغطيو وتقادوه من الجنيبات. هادشي اللي كندير دابا. تقدروا تزوقوه من الفوق باش ما بغيتو، تحكوا عليه فروماج روج غابي باش تجي داك التعليكه ديال مع الفروماج، كتجي زوينه كيزيد يعطي واحد اللذه سبيسيال. دونك غنقادو مزيان، ماشي فريمون بارفي مي بون. مع دابا زدت دوك الطريفات ديال الشامبينيون كانوا كبارين، خلاوه شويه جا ما جاش مقاد. غادي نزوق بشي شويه ديال المعدنوس. تقدروا ديروا غير شويه ديال المعدنوس ما مقردش، الوريقه ديال المعدنوس. دابا غادي نحط ديك لا بوري. تقدروا ديروها حتى هي في امبورط بياس لي مستطيل ولا مدور. انا غادي نحطها بحال هكا نورمال. غادي نقادها بالفورشيت على لا فورم ديال لاستيك، وغادي نحط بيان سور لاستيك فوق منها. دونك جي بونسي نحطها بهذه الطريقه هذه. غنقادها مزيان شي شويه، نخليها غليظه. فوالا لاستيك ديالي يلا خرجتها من الفران. ما كتجيش ناشفه بزاف، و دو بريفيرونس نديروها في الفران حسن من ما تقليوها في الزيت فوق البوطه. دونك كتحطوا لي بوتيتوس. فوالا جاو فريمون غزالين، سورتو الناس اللي عزازين عليهم لي بوتيتوس ديال ماكدو تيجيو فريمون مقرملين من برا وهشاش من الداخل، وتا المذاق كيجي زوين. داك التويمه كتلق داك اللوغو زويون والزعتر وكاع العطريه اللي درنا، حتى ديك البابريكا تحميره كتعطي واحد لوغو زوين. فوالا كاينه ساليت لو بلا ديالي، ها هو الشكل النهائي ديالو. لاستيك فوق لا بوري، و درت فوق منها لاصوص بلانش مع وخليت شويه ديال لاصوص بلانش باردون في الجنيبات. فوالا مع ديك البصيله كتجي زوينه بنينه، و لي بوم دو تير لي بوتيتوس و لو ري تا هو كيجي مانيفيك. هذا لو ري العادي ماشي هذاك المهرس. ولا كنتمنى لو بلا يعجبكم بزاف وتجربوه وينال الاعجاب ديالكم. خليو ليا يعجبكم لو بلا، اكتيفيو الجرس وتابوناو باش يوصلكم ديما الجديد. تهلاو ليا فراسكم بزاف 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 بزاف. et je vous dis à la prochaine. Bisous.
will run, I will